حسابك 80,000. حساب شو؟ انا مشهور وعندي 1000 متابع. يا محمد مشهور عندك 1000؟ احترامي معلم، تعال تصور معي يا زنبع، عنده 1000 متابع. حسابك 80,000. 4 شاورما. 4 شاورما يا زنبع. او لا لا خليهم 3. خليهم 3. تنتين تنتين بالله، تنتين خلص. خليهم تنتين. ولا لا زنبع تعال شكه بدال السيخ. شاورما زكاتك. تنتين زنجر. معلم بنعيد 4 شاورما لو سمحت. دقيقة بس أخي. 4 يا معلم زكاتك اسمعني. تفضل. احترام، تفضل يا معلم، تفضل امرني. في تحويل رصيد؟ تفضل. سندويشة شاورما ابني. وحدة شاورما. بس بلا خبز ابني. حجي شلون بلا خبز؟ ما بتزبط. ما في شيء ما بيزبط، زبطها ابني زبطها. لك يا حجي ما بتزبط والله، شو لف لك يا على الهوا يعني، ما بتزبط يا كيف حجي. تحريشك شو تشم؟ خلص سجل لي وحدة بطاطا. طيب وحدة بطاطا. بس بدون بطاطا ابني. معلم 7 شاورما، 3 منهم بدون مخلل، 2 بكاتشب، ولا لك وحدة خليهم 3 وكاتشب، الغي لي الطلب. حجي شو هدول عملة قديمة ما عاد حدا اخذها لك حجي. مشيها ابني مشيها. لك يا حجي شلون بدي مشيها؟ والله ما بيمشي، ما عاد حدا اخذها، اعطيني عملة جديدة الله يسعدك. ابني مشيها بدون ما حدا يشوف، يلا يلا. شلون ما حدا شايفني لك حجي؟ ما عاد حدا اخذها، ما بيمشي الحال. لا يا كافر، ما بدك مصاري، هي نعمة الله.